ايه انا كنت صغير كنت نلعب في l'Ajax. Bon دوكا زمان تغير، راح نلعب مع les grands، شغل حميتي ولا شغل كيما بومشرا، لازم ن prouver ونجيب بلاصتي ان شاء الله. في الحقيقة ما كنتش ما نعرفهمش كاع يا خو، ماشي فاميلتي، mais قالوا يعاونوني، mais قالوا لي بلي انتيك، بصح مانيش خايف يا خو. قالوا لي بلي ال championnat تاع الجزائر niveau l'USMA شغل Milan AC équipe كبيرة على كل حال. Mais bon انا هدرت مع حداد في التليفون، الامكانيات متوفرة وان شاء الله ندير saison مليحة ون exploser ان شاء الله في l'USMA. Bon كيما قريتو في الشروق، ابراهيموفيتش روح من ميلان، فهمت مع حداد، دز les conteneurs spaghetti وزاد لي تريمي، mais حب يعطيني حميتي، mais قلت له ها ما تعفسها انا بيرلسكوني ماشي حناشي. قالوا لنا حيجيبوا غزال. اللاعب جده ولا غزال عنده 100 سنة ما مركاش. نروح عند l'esthéticienne. السلام عليكم. يا حداد.